بيرن كده. ايه ده؟ ده المنبه. مم. بس كده طفيته، خليني احط كده مكانه. يا ربي، هو كان بيرن كده ليه؟ هو ايه اللي حصل؟ يا رب، انا مش فاهم اي حاجه. خليني ابص الساعه كام في التليفون. ايه ده؟ فعلا الوقت متأخر. الساعة فعلا دلوقتي الوقت، يعني اني اروح المدرسة. طيب خليني احط كده تليفوني في الشنطة وانزل كده، اجهز كده نفسي، اخد شاور واغسل وشي وبرجع تاني والبس بقى واجهز عشان اروح المدرسة. آه، آه، خليني كده بقى اجي كده هنا وافتح المية، واجيب بقى كده الصابون. خليني بقى ارجع كده الصابون مكانه، وخليني بقى اخد كده من هنا المشط واسرح شعري. كويس. خليني بقى اعمل كده بالاستشوار. واه. خليني بقى ارجع كده الاستشوار مكانه. انا بقى النهارده لازم اكون متألقة وشكلي حلو، عشان النهارده اخيرا هنرجع للمدرسة بعد فترة طويلة من الاجازة. وبجد متحمسة جدا علشان يشوفوا كده النيو لوكات بتاعتي لشعري وهدومي. وعايزة اكون النهارده احلى واحدة، انا اساسا طول الوقت ببقى احلى واحدة في المدرسة. فخليني بقى كده اروح دلوقتي واجهز نفسي علشان خاطر كده اجهز نفسي للنيو لوك كده ايه خطير. خليني بقى كده دلوقتي ادخل واشوف لي كده يا ترى هلبس ايه واجهز نفسي ازاي. خليني كده اجهز الشنطة، بعد كده بجهز شكلي. اول حاجة خليني اهم حاجة حطيت تليفوني. لازم احط كده الدفتر ده عشان كتبت فيه الواجب، لو ما خدتوش هتهزق جامد. ولازم كمان اخد المقلمة بتاعتي علشان خاطر اكتب بايه، يعني اكيد مش هكتب بايدي. واخد كده الكتابين دول عشان مهمين وهنشتغل فيهم النهاردة. واخد اكيد برضو اللاب، يعني ما هو مش موجود بدون سبب، بس هاخده كده في ايدي في الشنطة دي. وبس كده، مش هحتاج حاجة تانية اعتقد. ممكن اخد المراية بتاعتي من غير ما حد كده يعرف، بدون حس. واخد كده اللاب بتاعي وخلاص. والحمد لله اني اخده اذن ان انا يكون معايا التليفون علشان خاطر اتصل بماما اول كده ما تخلص المدرسه، عشان دايما لازم تطمن عليا اني خلصت مدرسه، ولكني لسه حرفيا في ابتدائي. مش ده موضوعنا. خليني بقى دلوقتي اروح كده عشان اطلع لي كده اوتفيت نار شرار والبسه. الصراحة حاسة ان الاوتفيت كده جامد وحلو قوي، وحاسة اني هكون مميزة بيه النهاردة. خلاص لو كده هروح بيه. بس انا كده لابسة شنطة ويبقى في ايدي اللاب وكمان الشنطة التانية، حاسة يبقى اوفر. بس مش مشكلة. كده كده اول ما انزل واحطها في التاكسي ما حدش هياخد باله خالص. او هشوف لو العربيه بتاعتنا موجوده ممكن اروح بيها، بس مش عارفه بابا صراحه راكنها تحت ولا لا. يلا بقى، ما علينا، خليني انزل كده بالمنظر ده وخلاص. ايه، الحمد لله بابا طلع راكن العربيه بجد بره. كويس بقى قوي كده. لو كده هسوقها بقى واروح بيها المدرسه. مش مصدقه ان بابا سابها لنا. خليني بقى كده احط فيها حاجتي واركب. حط بقى كده اللاب والشنطة كده واركب انا كده قدام. بس كده. وبجد انا مبسوطة قوي ان انا اللي بسوق العربية بتاعت بابا، وكمان رايحة بيها المدرسة. قد ايه ده شعور جميل. بس كده الحمد لله ركنت قدام المدرسة. خليني بقى كده انزل واخد حاجتي. ادي اللابتوب وادي الشنطة. بس الصراحة حاسة شكلي يضحك وانا ماسكة كل الحاجات دي. معقولة كده ابقى داخلة متشيكة بس معايا كده الحاجات في ايدي كده؟ لا لا لا، انا عارفة هعمل ايه. انا هقلع الشنطة بتاعتي وهحاول احطهم جواها. بس كده. ايوه بجد الشنطة بقت تقيلة، وكمان حرفيا معرفش ازاي خدت الحاجات دي. ما علينا، انا دلوقتي مضطرة اني اطلع العربية قدام شوية، عشان كده نستنى المدخل ومحدش هيعرف يدخل.
انت يا استاذ، انت ايه اللي جايبك هنا؟ وبعدين يعني ازاي تركني كده عربيتك قدام مدخل المدرسة؟ يعني ازاي احنا ندخل؟ يعني معلش انا مش فاهم. ايه ده؟ ام، مراد، بتعمل ايه هنا؟ ايه ده عالية؟ أم انا جاي المدرسة عادي، بعدين لقيت في حد هنا أم شعره طويل وراكن عربيته قدام المدرسة. الصراحة استغربت، ما جاش في بالي انها ممكن تكون انت خالص. بعدين يعني ولو يعني انت اذكى من انك تركني عربيتك قدام المدرسة، يعني في طابور عربيات ورا جايين علشان خاطر ينزلوا ولادهم المدرسة، سنين مختلفة، ابتدائي واعدادي ومش عارفة ايه. يعني على الاقل احنا اعدادي كبار ممكن ننزل من العربية من اخر الشارع نتمشى الحبة دول، لكن في اطفال ممكن في اعدادي سوري قصدي ابتدائي واقل. يعني ما قوليلي طيب ازاي ممكن هيجوا كده مشي؟ أه اسفة اسفة. لا هو بس ستايل جديد يعني في شعري، فعشان كده ما عرفتنيش. بعدين انا كنت هطلعها قدام، بس انا بس ما لحقتش عشان كنت قاعدة بحط حاجتي في شنطتي. مش اكتر. عموما يعني انا اسفة، بس هي برضه غلطتي ان انا لو وقفت من الاول هنا. بعد اذنك. اه ماشي. يا الفشلة، حرفيا حرفيا. يا الكسفة اللي انت فيها يا حازم، بجد. ايه ده؟ آه، يلا بقى، مش مهم. خليني بقى اطلع كده قدام بالعربية عشان محدش ياخد باله ولا كأن حصل اي حاجة. بس كده، كده تمام. ممكن بقى نتمشى بقى الحتة دي. وصلت اخيرا بقى، يا رب الاقي كده الخزنة بتاعتي فاضية وما الاقيش حد اخدها كالعادة. الحمد لله ما فيهاش حاجة. خليني بقى اطلع كل الحاجات اللي معايا عشان احطها. بس كده طلعت كل الحاجات اللي معايا. طيب اول حاجه هحتاج اللاب دلوقتي عشان عندي كده شغل مهم، فخليه كده هنا جنبي. مش هحتاج التليفون، خليني بس كده شايلاه عشان ما يتاخدش مني. بس هحتاج الكتاب ده عشان عندي حصة كده مهمة، هحتاج منه شوية معلومات فأكيد هحتاجه. مش هحتاج الكراسة بتاعت الواجب في الحصة بتاعت دلوقتي، ولا برضو ده في مراية ممكن ببص فيها في الدور. هحتاج طبعا المقلمة عشان لما نيجي نكتب في الكتاب. والكتاب بقى التاني مثلا خليه كده هنا. بس كده خلينا نعلق كده الشنطة. بس كده خد بقى كده الحاجات دي. نحط الكتاب كده جوه المقلمة، بجد صغير قوي بجد. مش مهم بقى، خليني دلوقتي بقى اروح كده اقعد عشان كده ايه. اقعد كده شوية وارتاح على بال ما الحصة ايه كده وابص كده على حاجة في اللاب. اخ، بجد انا مبسوطه اني اشتريت اللاب الجديد ده عشان صراحه في تقنيات اكتر، وفي كل الحاجات اللي بتطلبها الاستاذه مننا. لان بجد معظم الوقت كنت بلاقي ان في اللابتوب القديم ما كانش بيبقى كويس كده، والسوفت وير بتاعه ما كانش بيبقى احدث حاجه، فالصراحه ما كانش كل حاجه كانت بتبقى تمام. لان بقى كده اشيل اللابتوب كده تاني واستنى بقى لما الجرس يضرب عشان ايه اخد الحاجات وادخل الحصه. ازيكم يا ولاد؟ وحشتوني قوي. واضح انكم كده راجعين ومعاكم كده قوة وعزيمة. بجد ما شاء الله عليكم. فعلا انا مبسوطة منكم. مبسوطة ان نص الفصل غايب. انا مش فاهمة، انتوا مش اكتر يعني من كام بنت هنا؟ ولما نصكم يعني من ولاد وبنات يغيبوا، اكون انا بدي لمين؟ حرفيا انتوا بتاع مثلا اقل من 20 مثلا بنت كده في الفصل او حاجة، لكن مع ذلك نصكم بيغيب. يعني انا مش فاهمة يعني امتى هكون فاضية عشان خاطر استنى بقى كده كل واحدة تيجي عشان اجلها مخصوص الدرس. هشرح النهاردة وانتوا بتشرحوا لزمايلكم لما يجوا. وهدي واجبات لاني بقالي فترة ما بديش، ولازم اديكوا كده واجبات تحلوها. الصراحة اليوم حق ما يجوش عشان النهاردة فيه الحصة بجد دي حرفيا حصة مملة جدا. طلعوا يلا كده اللابتوبات بتاعتكم عشان نشتغل، عشان عندنا كده محاضرة كده، حاجة لازم تسجلوها، درس كده مهم. انا مش عارفة هي ازاي بتقول لنا محاضرة واحنا اساسا في اعدادي. مدرسة غريبة.
وكده بقى خلصت معانا كده كام اول حصة كده، وهجيب دلوقتي سنانية علشان خاطر هيكون عندنا دلوقتي وقت الكافتيريا بقى كده، الوقت بتاع الاكل. مع نفسي اجيب حاجات كده بسيطة خالص. اول حاجة كده بجيب لنفسي مية لاني بجد ببقى عطشانة طول اليوم. بعد كده بجيب طبعا لنفسي كده معلقة عشان لو الاكل محتاج معلقة، بس انا معرفش الصراحة اكل ايه النهاردة. فاحنا نروح وندخل كده ونكتشف، فطلع برجر. فرجعت تاني حرفيا اللي هو انا رايح فين، انا راجع تاني. فرجعتها، ولما لقيت ان هو بقى برجر قلت لا لازم بقى كده الشيبس بقى كده والتسلية وكده. بعديها رحت كده تاني جبت كده لنفسي كده برضو طبق عشان احط فيه البرجر نفسه. طبعا انا مش بحط حاجات كتير كده في البرجر، فجبت كده العيش كده، وجبت طبعا البرجر ذات نفسه. قلت احط كده شوية بس كده مخلل وبس، جيب كده بس بقى كده وجبة بسيطة خالص. طبعا مفيش حد كده هياكل معايا لأن النهاردة ديما مش موجودة، فللأسف هاكل لوحدي. وسعت كده كل الصوصات وحطيت الصينية، وسعت برضو الحاجات والمناديل. قلت لو احتجت حاجة بستخدمهم، بس الحقيقة مش هحتاج منهم حاجة. وفضلت قاعدة حرفيا مستنية تجيلي نفسي اني اكل، لحد ما حسيت اني بقيت عطشانة وبدأت اني اشرب واكل الاكل بتاعي. وشربت بقى طبعا كده مية. كملت طبعا أكل في الساندويتش. طبعا حاولت إن كده إيه أحاول أكله لأنه كان كبير، بس الحمد لله عرفت كده أكله وخلصته. فتحت كده الكيس بتاع الشيبسي وأكلته برضه، وكنت مبسوطة خالص طول اليوم صراحة بعد الوجبة اللطيفة دي. بعدها اخدت طبعا الصينية بتاعتي والحاجات اللي جواها، وطبعا بقى رحت عشان ارميهم. وطبعا الحتة كانت فاضية جدا لان كان في لسه مواعيد ما كانتش لسه طلعت، ونص الناس كانت غايبة النهاردة. شربت المية المتبقية، بعد كده رحت حطيت كل الحاجات ورميتهم، ورحت عشان اشوف ايه اللي ورايا. يا ربي النهارده كان اليوم متعب قوي بجد، كان في حصص وحاجات كتيره قوي. وكمان الست الصراحه قعدت تشرح كده دروس كتيره قوي، واديتنا واجب كبير. بس بقى مش مشكله، انا احط بقى كده حاجتي وارجع كده في روقان خالص وافكني. يعني بقى افتح كده تاني وانا ادخل كده. ها، الصراحة النهاردة كان يوم حلو قوي، وما توقعتش ان هو يكون كده جميل. وانبسطت جدا اني قعدت كده يوم جميل وهادي. قد ايه كان الفصل هادي لان ما كانش فيه اي ناس حرفيا، كانوا لسه في البيت. ووصلت اخيرا قدام البيت، فتحت طبعا الباب وجبت كل الحاجات بتاعتي علشان خاطر اني ادخل طبعا البيت. طبعا عديت من ورا العربية ودخلت كده على السريع. النهاردة كان يوم متعب قوي. خليني بقى احط كده كل حاجة مكانها. خلي اللاب كده احطه مكانه. خليني بس احط كده تليفوني، خليني احطه كده على السرير. احط كده الكتب بتاعتي. هنا كانت الكراسة دي، هنا برضو كانت بعدين، وهنا كان الكتاب والحاجات. ايوه، وهنا بقى كانت المقلمة، وهنا كانت الشنطة. ودول اني اخدهم كده، احط هنا كده دي، وحط هنا اللاب. خليني بقى كده البس بيجامتي، وبعديها بقى كده ارتاح. خليني كده احل بقى كده شوية من الواجب عشان الصراحة عايزة كده اخلصه عشان تبقى معايا بقية الايام الاجازة فاضية كده وحلوة. خليني بقى كده احله واخلص اخلص كده ايه منه. وهنا كنت بدأت العب شوية لعبة كنت اشتريتها وقعدت العبها مع ليلى. الصراحة كنا مستمتعين قوي، قعدنا نضحك لما انا ما كنتش كسبت في اللعبة. بس ماما كانت قاعدة بتحضر الأكل، وكانت قاعدة بتدوقه وتظبطه. رغم انها كانت تعبانة لكن حضرت لنا الأكل وفضلت مبسوطة ومكملة عادي علشان تغدينا. هنا كان بابا جه من الشغل وقلع الشوز بتاعته ودخل على طول علشان خاطر ايه ان هو يسلم علينا. وعز كان بيدور علينا وكان لسه صاحي من النوم. وهنا كنا كلنا اتجمعنا سوا وبدأنا ان احنا نتغدى عشان كنا كلنا جوعنا لان بابا اتأخر في الشغل، وانا كنت قاعدة بذاكر. وعلى بال ما يلزم صحى، وماما تعبت في الاكل النهاردة عشان عملت بيتزا وهوت دوج وبطاطس وحاجات كتيرة النهاردة، فتأخرنا شوية. فليلى جاعت، وبصراحة انا كمان جوعت.
بس في الاخر انبسطت قوي النهارده، وكان روتين كده كيوت قوي، وكان من احلى الايام اللي قضيتها من اول ما صحيت لحد يعني اللي هو وقت ما اتغدينا يعني وكده. والصراحه انبسطت ان انا كنت عملت كده الروتين بتاعي معاكم. قولوا لي بقى ايه اكتر حاجه حبيتوها في الروتين النهارده، وما تنسوش تقولوا لي كده افكار اعملها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. وبس، ما تنسوش اللايك والاشتراك عشان تبقوا من مملكة اللوليز. وبس، سلام.